والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. माशाअल्लाह। शेख कारी अब्दुल बासित देवबंदी, शेख कारी अब्दुल बासित देवबंदी, माशाअल्लाह बहुत अच्छे, बहुत खूब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع. لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. माशाअल्लाह। ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. माशाअल्लाह बहुत खूब। فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
माशाअल्लाह बहुत खूब إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب ما شاء الله فاصبر على ما يقولون. سبحان الله فاصبر على ما يقولون. ما شاء الله فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. ما شاء الله ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق. ما شاء الله बहुत खूब بارك الله في حسن صوتك ما شاء الله ذلك يوم الخروج. الله الله ما شاء الله ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. ما شاء الله إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. ذلك حشر
माशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत अच्छे, माशाअल्लाह। अदाल अल्लाह उम्र, माशाअल्लाह। نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. الله أكبر، माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وأنت عليهم بجبار. माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. माशाअल्लाह। نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. الله، माशाअल्लाह। فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. माशाअल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله، والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। बारक अल्लाह फी हुस्न सौतिक, बारक अल्लाह फी उमरिक, माशाअल्लाह। والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. माशाअल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
माशाअल्लाह बहुत उम्दा बहुत खूब والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها माशाअल्लाह बहुत खूब बारक अल्लाह फी हुस्न सौती قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها माशाअल्लाह शेख कारी अब्दुल बासित देवबंदी शेख कारी अब्दुल बासित देवबंदी माशाअल्लाह बहुत अच्छे बहुत खूब فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها माशाअल्लाह كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها الله अकबर माशाअल्लाह كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها माशाअल्लाह बहुत खूब माशाअल्लाह فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف
الله ما شاء الله. ما شاء الله बहुत खूब. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في حسن صوتك ما شاء الله. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله.